تفتكر في حاجة أخطر من إنك تصحى في يوم تلاقي أكتر من نص فلوس بلدك رايحة تسدد فوائد ديون؟ مش لمشاريع ولا تعليم ولا المستشفيات، لأ، رايحة تسدد أقساط وفوائد لقروض استلفناها من سنين ولسه بندفعها. يعني ببساطة إحنا بنشتغل علشان نغطي تكاليف أخطاء سابقة، وبنعيش النهاردة بأعباء قرارات اتخذت من سنين. في الفيديو ده هحكي لك القصة من البداية، ركز معايا في الفيديو ده وصدقني هتنبهر. بس الأول ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. انت مين؟ تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر؟ تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنة هذول. قسما بالله اللي حيقرب لها لأشيله من فوق وش الأرض. أرضي وأنا حر، ولا تلومن إلا أنفسكم. عيب تتعاملوا مع ناس كبار. سنة 1863 الخديوي إسماعيل استلم الحكم، وكان بيحلم إن مصر تبقى قطعة من أوروبا. وعلشان يحقق ده بدأ ينفذ مشاريع ضخمة زي توسيع السكك الحديدية، تأسيس البنية التحتية الحديثة، بناء القصور، والأهم من كل ده حفر قناة السويس. لكن التمويل ما كانش موجود، فبدأ يستلف من فرنسا، من بريطانيا، من بنوك أجنبية. سنة 1876 مصر كانت مديونة ب91 مليون جنيه استرليني، وده وقتها كان رقم فوق طاقة الدولة تماماً. في محاولة للخروج من الأزمة مصر باعت 44% من أسهم قناة السويس لبريطانيا ب4 مليون جنيه. بعدها بسنتين، سنة 1882 الإنجليز دخلوا مصر عسكرياً بحجة حماية مصالحهم، والنتيجة احتلال استمر أكتر من 70 سنة. الديون هنا ما كانتش مجرد ورقة مالية، كانت باب الاحتلال والسيطرة. والغريب إن ده مش مجرد حدث قديم وعدى، ده كان بداية نمط اتكرر كتير. كل مرة البلد كانت بتدخل مشروع ضخم من غير دراسة كانت بتلجأ للاستدانة، ومع الوقت الدين بقى هو الحل السهل، بس في نفس الوقت هو الباب اللي دايماً بيجي من وراه خطر أكبر. وأرقام زي دي كانت مرعبة في وقتها، لأن الناتج المحلي الإجمالي لمصر وقتها ما كانش يتعدى 15 مليون جنيه استرليني. يعني الدين كان أكبر من 6 أضعاف الناتج. بالمقارنة لو طبقنا النسبة دي على النهاردة يبقى زي ما يكون كده مصر مديونة ب50 تريليون جنيه حالياً. وده يورينا قد إيه خطورة إنك تستلف من غير ما يكون عندك خطة سداد. وفي وسط ده كله كان في تأثير مباشر على المصريين. الضرايب زادت، الرقابة الأجنبية على المالية حصلت، والاستقلال اختفى. يعني ببساطة كل ما كنا بنحاول ننهض كنا بنقع في نفس الفخ، الطموح من غير تمويل حقيقي. فالدين بيبقى هو الحل، وبعد شوية يتحول لكارثة. ونفس السيناريو ده هنشوفه تاني وتاني، بس في أشكال مختلفة وعلى مراحل أكبر. خلينا نكمل الحكاية ونشوف مصر اتنقلت من دين محلي بسيط لدين خارجي ضخم بيهدد ميزانية الدولة بالكامل. انهيار قيمة الجنيه المصري. أول ما نتكلم عن الديون لازم نحط تحت عينينا حاجة تانية مهمة جدا، قيمة الجنيه. لأنك ممكن تستلف 100 مليون دولار بس تسددهم بالجنيه اللي بيضعف يوم بعد يوم، وساعتها الفاتورة بتكبر من غير ما تحس. في الستينات الدولار الواحد كان ب40 قرش، يعني الجنيه كان أقوى من الدولار. وده ما كانش مجرد رقم، ده كان بيعكس قوة الاقتصاد المحلي، وإن البلد كان فيها إنتاج زراعي وصناعي حقيقي. لكن من أول السبعينات ومع سياسة الانفتاح بدأت مصر تعتمد أكتر على الاستيراد، وبدأت العملة تفقد قيمتها تدريجياً. في الثمانينات الدولار بقى ب70 قرش، وفي التسعينات وصل ل3 جنيه و40 قرش. بعدها في 2003 حصل أول تعويم جزئي للجنيه، والدولار بقى ب5 جنيه و30 قرش. لكن الكارثة الحقيقية كانت في 2016 لما الدولة قررت تعمل تعويم كامل للجنيه، وفجأة الدولار طلع من 8 جنيه و80 قرش ل 18 جنيه في أقل من شهر. وفي 2023 الدولار تخطى 30 جنيه ووصل ل 40 جنيه في السوق السوداء. يعني من 1960 لحد النهاردة الجنيه فقد أكتر من 98% من قيمته. وده معناه ببساطة إن لو الدولة عندها دين خارجي ثابت فهي بتدفعه بالجنيه اللي قيمته بتقل، وده بيخلي كل دفعة دين أغلى من اللي قبلها.
التأثير ده مش بيبان في دفاتر الحكومة بس، لكن بيبان في السوق. المواطن العادي بيشوفه في سعر الرغيف وفي فواتير الكهرباء وفي ثمن المواصلات، وكل ما الجنيه يضعف الدين يكبر والحياة تغلى. تطور الدين من 2011 ل 2024. خلينا نرجع بيك ليوم بعد الثورة سنة 2011. مصر كانت خارجة من حالة عدم استقرار سياسي، والمؤسسات الاقتصادية كانت شبه واقفة. السياحة، واحدة من أكبر مصادر الدخل القومي، تراجعت بنسبة أكتر من 80%، وتحويلات العاملين بالخارج بدأت تنخفض، والاستثمار الأجنبي هرب، واحتياطي النقد الأجنبي نزل من 36 مليار دولار لأقل من 15 مليار. الدولة كان لازم تلاقي حل علشان تدفع مرتبات وتمول دعم السلع وتسد عجز الموازنة اللي كان بيتزايد كل سنة، وكانت البداية إننا نستلف. سنة 2012 الدين الخارجي لمصر كان حوالي 34.8 مليار دولار، لكن مع بداية 2014 ومع سياسة التوسع في المشروعات القومية ابتدينا نشوف طفرة في أرقام الدين. مشروعات زي العاصمة الإدارية، شبكة الطرق، الكباري، محطات الكهرباء العملاقة، مشروع 1.5 مليون فدان، كلها كانت محتاجة تمويل ضخم. وفي الوقت اللي الموارد كانت محدودة تم الاعتماد بشكل كبير على القروض، سواء من دول الخليج أو من مؤسسات دولية زي صندوق النقد الدولي والبنك الدولي، أو حتى من إصدار السندات في الأسواق العالمية. الدين الخارجي ارتفع من 46 مليار دولار في 2014 ل 165 مليار دولار في 2024، يعني تقريباً زاد بنسبة 258%، وده في 10 سنين بس. أما الدين المحلي فزاد من حوالي 1.8 تريليون جنيه في 2014 لأكثر من 5.3 تريليون جنيه في 2024، يعني إجمالي الدين العام داخلي وخارجي عدى 7.2 تريليون جنيه، وده رقم مهول بالمقارنة بإجمالي الناتج المحلي اللي حوالي 8.5 تريليون جنيه. يعني إحنا بنتكلم إن حجم الدين بيقرب من 85% من حجم الاقتصاد كله، وده بيدخلنا في منطقة خطر لو استمر بنفس الوتيرة. والأخطر من كده إن خدمة الدين، يعني الفوائد والأقساط اللي بندفعها سنوياً، بقت بتمثل أكتر من نص الموازنة العامة للدولة. يعني من كل 100 جنيه الحكومة بتحصلهم، أكتر من 50 جنيه بيروحوا للديون، والمواطن بقى يحس ده في شكل نقص خدمات، تقشف، ارتفاع ضرائب، أو تأجيل مشروعات كانت ممكن تحسن معيشته. يعني من الآخر الدين بقى مش مجرد رقم في دفتر، ده بقى حمل يومي بنشيله كلنا. هل القروض استخدمت صح؟ في قاعدة اقتصادية بسيطة بتقول الاستدانة مش دايما حاجة وحشة، طالما بتعرف تستخدم القروض في مشروع يرجع لك عائد ويغطي أصل الدين وفوائده. يعني مثلا لو استلفت علشان تبني مصنع، المصنع هيشتغل ويبيع، والدخل اللي هيجي منه يسدد الدين ويكسب كمان. لكن في حالتنا الصورة مش وردية قوي. نسبة كبيرة من القروض اللي خدناها بعد 2014 ما راحتش لمشروعات إنتاجية حقيقية، أو على الأقل مش كلها. جزء كبير جدا منها راح لتغطية عجز الموازنة. يعني الدولة كانت بتستلف علشان تدفع مرتبات موظفين، أو تمول دعم السلع، أو تسد مصاريف يومية. تخيل كده سنة 2023 الدولة دفعت حوالي 1.3 تريليون جنيه على شكل فوائد بس للديون اللي عليها. الرقم ده يمثل أكتر من 54% من إجمالي الموازنة العامة، يعني أكتر من نص فلوس الدولة راح لفوائد، مش حتى الأصل دين. طب والباقي من الموازنة؟ التعليم بياخد حوالي 185 مليار جنيه بس، وده رقم قليل جدا مقارنة بعدد الطلاب اللي بيزيد كل سنة. الصحة بتاخد حوالي 130 مليار، ومفيش مستشفى حكومي تقريبا مش محتاج تطوير. والبحث العلمي بياخد أقل من 25 مليار، يعني اللي المفروض يستثمر في مستقبل البلد بياخد أقل من 10% من اللي بندفعه كفوائد ديون. والمشكلة التانية إن المشروعات اللي اتعملت بالقروض زي العاصمة الإدارية أو محطات الكهرباء أغلبها مش بيجيب عائد مباشر وسريع. يعني ممكن تكون مشاريع مهمة على المدى الطويل، لكن في الوقت الحالي ما بتدخلش فلوس كفاية تسد القروض اللي اتاخدت علشانها. وفي نفس الوقت نسبة كبيرة من الشعب مش حاسس بعائد المشروعات دي، وده بيزود الغضب العام والإحباط. يعني من الآخر المشكلة مش إننا استلفنا، المشكلة إننا صرفنا من غير ما نعرف هنرجع منين. مؤشرات الخطر الاقتصادي. الاقتصاد زي جسم الإنسان، له مؤشرات بتقولك أنت سليم ولا لأ. ومصر دلوقتي عندها أعراض مقلقة جدا، والأرقام هي اللي بتتكلم. خلينا نبدأ بخدمة الدين الخارجي، يعني الفوائد والأقساط اللي بنسدها على القروض الخارجية بس. في سنة 2024 المبلغ ده وصل ل 33 مليار دولار في سنة واحدة، رقم ضخم جدا، خصوصا لما تعرف إن احتياطي النقد الأجنبي كله في البنك المركزي حوالي 35 مليار دولار. يعني اللي بندفعه على الديون تقريبا بيساوي كل الاحتياطي النقدي اللي معانا، وده بيخلي البلد ماشية على حبل مشدود. أي أزمة مفاجأة
ممكن تخلينا نقع. ندخل على الصادرات. مصر بتصدر سنوياً حوالي 45 مليار دولار، منهم 25 مليار صادرات بترولية وغاز و20 مليار صادرات غير بترولية. يعني لو شلنا البترول اللي سعره مش ثابت ومش في إيدينا، فاحنا دخلنا الحقيقي من التصدير محدود جداً، وفي نفس الوقت بنستورد بحوالي 80 مليار دولار في السنة. يعني عندنا عجز في الميزان التجاري يقارب 35 مليار دولار. ده معناه إن احنا بندفع عملة صعبة أكتر بكتير من اللي بندخلها، وعلشان نعوض الفرق بنستلف من بره. وزي ما قلنا مش بس بنستلف، احنا كمان بنستلف بفوائد عالية، خصوصاً لما نلجأ للسندات الدولية اللي ممكن توصل فايدتها ل 11%، زي اللي حصل في آخر إصدار سنة 2023. نسبة الدين العام للناتج المحلي كمان مش في الوضع الآمن. صندوق النقد الدولي بيعتبر أي دولة توصل نسبة دينها ل 60% من الناتج المحلي تدخل منطقة الخطر، وإحنا دلوقتي حوالي 85%. كمان في مؤشر خطر تاني، نسبة خدمة الدين من إيرادات الدولة. يعني من كل 100 جنيه بتكسبهم الدولة من الضرائب والرسوم، حوالي 54 جنيه بيروحوا الفوائد وأقساط ديون، والباقي ما بيكفيش حتى الحاجات الأساسية. والنتيجة تقشف، ضرائب جديدة، تقليل دعم، وتأجيل مشاريع حيوية. يعني باختصار المؤشرات كلها بتقول إن الوضع صعب، وإن لو ما خدناش خطوات حقيقية وسريعة ممكن نوصل لنقطة مش هنرجع منها بسهولة. خطر السندات الدولية. خلينا أشرح لك يعني إيه سندات دولية بطريقة بسيطة. السندات هي ورقة بتقول فيها للمستثمر الأجنبي اديني فلوس دلوقتي وهسددها لك بعد عدد معين من السنين بفايدة سنوية متفق عليها. وده ممكن يكون مفيد جدا لو البلد في وضع اقتصادي قوي وعندها خطة واضحة للسداد. لكن المشكلة في حالة مصر إن السندات اللي الدولة أصدرتها كانت بفوائد عالية جدا، وصلت في بعض الإصدارات ل 10.8%، وده رقم كبير جدا بالنسبة لأي اقتصاد. يعني كل مليار دولار الدولة بتستلفه عن طريق السندات بتدفع عليه حوالي 109 مليون دولار فوائد سنويا، وعلى مدار 5 أو 10 سنين ده بيبقى مبلغ ضخم جدا بيزيد العبء على الموازنة. وده غير إن السندات دي بتكون غالبا قصيرة الأجل، يعني لازم تسدد خلال 3 سنين ل 7 سنين، وده بيخلي الضغط أكبر لأنك مطالب ترجع المبلغ الأصلي ومعاه الفوائد في وقت قصير. والمشكلة كمان إن المستثمرين اللي بيشتروا السندات دي عارفين إن الاقتصاد فيه مخاطرة، فبيضغطوا على الدولة علشان ياخدوا فوائد أعلى. يعني باختصار بدل ما نستلف من جهات بفوائد أقل زي صندوق النقد أو البنك الدولي، لجأنا لحل سريع لكن مكلف جدا. والأخطر من كده إن أكتر من 70% من ديون مصر الخارجية بالدولار أو اليورو، وده معناه إن أي تغيير في سعر الصرف ضد الجنيه بيزود حجم الدين تلقائيا. يعني كل ما الجنيه يضعف الدين يكبر حتى لو ما استلفناش حاجة جديدة، والنتيجة حلقة مفرغة من الاستدانة وسداد غالي وسوق عملة بيخاف من بكرة، والمواطن هو اللي بيدفع الثمن في الآخر، سواء في شكل غلاء الأسعار أو ضرائب جديدة أو ضعف في الخدمات. يعني السندات الدولية بقت زي مسكن مؤقت بيخلي الألم يهدى شوية، لكن أصل المشكلة لسه شغال. في وسط كل الأرقام المخيفة دي بيجي السؤال المنطقي، هل لسه في أمل؟ هل ممكن نخرج من الدوامة دي؟ الحقيقة في أمل، لكن الطريق مش سهل، ومش هينفع نكمل بنفس الطريقة اللي وصلتنا للمكان ده. أول بارقة أمل ظهرت سنة 2024 لما مصر قدرت تقلل الدين الخارجي لأول مرة من سنين من 168 مليار دولار ل 152.9 مليار دولار، وكمان سددت خلال سنة واحدة بس حوالي 38.7 مليار دولار. ده إنجاز فعلي وبيعكس إن في جهد بيبذل. لكن هل ده كفاية؟ لأ، لأنك لو بتسدد من غير ما توقف النزيف من الأساس فأنت لسه في نفس الدوامة. يعني مثلا لو عندك حنفية مكسورة وبتنقط، مش كفاية تمسح الأرض كل شوية، لازم تصلح الحنفية. والحنفية هنا هي نمط الاقتراض، ضعف التصدير، قلة الإنتاج، والتوسع في الإنفاق بدون عائد واضح. يعني لو مش هنغير شكل اقتصادنا من جذوره فكل خطوة إيجابية هتضيع وسط السيولة اللي خارجة. الأمل الحقيقي هيجي لما نعمل التالي: نرفع الصادرات ل 60 أو 70 مليار دولار في 5 سنين، نقلل الاستيراد تدريجياً خصوصاً في المنتجات اللي ممكن تتصنع محلي، نوقف المشاريع اللي مش بتضر عائد مباشر أو نراجع جدواها، ندمج الاقتصاد غير الرسمي اللي بيوصل ل 60% من النشاط، وده لوحده ممكن يدخل للخزينة عشرات المليارات، نعمل خطة زمنية لإعادة هيكلة الدين، ونتفاوض على مد أجل السداد أو تقليل الفوائد. والأهم من ده كله إن الشعب يبقى شريك في القرار، يفهم اللي بيحصل ويتحمل مع الدولة الخطوات الصعبة لكن العادلة. يعني الأمل موجود،
لكن محتاج قرارات حقيقية مش مسكنات. محتاج نشتغل، نصدر ونخطط، مش نستلف ونصرف وبعدين نستغرب النتيجة. اللي جاي في إيدينا، بس لازم نتحرك دلوقتي. تأثير الديون على السياسة الخارجية. اللي بيقول إن الاقتصاد والسياسة مش مرتبطين يبقى مش فاهم اللعبة صح. في عالم النهاردة اللي بيمولك يقدر يتحكم فيك حتى من غير ما يرفع سماعة التليفون. تعال نبص على مصر مثلا. لما تبقى مديون لدول أو مؤسسات دولية بيبقى صعب جدا تاخد قرارات حادة أو مستقلة، خصوصا في ملفات حساسة. خلينا اديك مثال. سد النهضة. مصر عندها أزمة وجودية مع أثيوبيا بسبب السد، بس في الوقت نفسه في علاقات اقتصادية بتمتد لجهات دولية ليها مصالح في الطرفين. يعني أي تحرك مصري لازم يتحسب له 1000 حساب علشان ما يزعلش جهة ممولة أو يعرضنا لعقوبات اقتصادية. نفس الشيء مع ملفات زي الأزمة الليبية أو الوضع في غزة أو العلاقات مع أمريكا والصين وروسيا. كل قرار سياسي كبير بيبقى مربوط بسؤال بسيط: هل ده ممكن يضر تمويل معين أو يخلي جهة دولية توقف قرض؟ في وقت من الأوقات مصر كانت بتلعب دور الوسيط والمحور في المنطقة بصوت عالي وقرار مستقل، لكن مع تضخم الديون صوتك السياسي بيتأثر، لأن أي هزة ممكن تكلفك مليارات. يعني ببساطة الاستقلال السياسي الحقيقي بيبدأ من الاستقلال المالي، ولو عايز قرارك يفضل في إيديك لازم تكون قادر تمول نفسك من شغلك مش من قروض غيرك. وده واحد من أخطر تأثيرات الديون اللي بنشوفها في الميزانية لكن بنعيشها في السياسة. انت مين؟ تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر، تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنة هذول. قسما بالله اللي هيقرب لها لأشيله من فوق وش الأرض. ارضي وانا حر، ولا تلومن الا انفسكم. عيب تتعاملوا مع ناس كبار.